يا لها من رائحة شهية! جاءت تلك الفكرة في رأس آنا، الزوجة والأم ل4 أطفال، وزوجها وايلمان، بعد يوم عمل طويل في الحقل والأطفال جائعين للغاية. إن الطقس لم يبرد بعد، ولكن الخريف مشهود له بالتنمر عليهم بزوابعه المفاجئة. ولقد كانت منسجمة تماما، وهي توزع الأطباق بالحساء اللذيذ الذي تبرع به إلى أقصى حد، والأطفال ينظرون إلى الطعام بمنتهى اللهفة، حتى أنها كانت تستمتع لأقصى حد بما تقوم به، وهي ترى نظرة اللهفة على عيون أبنائها الجوعى، وغريزة الأم تنمو بداخلها لكي تطعمهم وتطمئنهم. ولكنها لاحظت وجود ورقة مطوية وهي تحمل الإناء الكبير، فوضعتها ثم التقطتها بفضول شديد، وفضتها بلهفة لتقرأ ما بداخلها، ثم اتسعت عيناها برعب شديد، وجرت صارخة على زوجها. فما الذي رأته في تلك الورقة وأرعبها إلى ذلك الحد المخيف؟ تابع الفيديو حتى النهاية. ولكن قبل أن تبدأ عزيزي المشاهد، ضع إعجابا بالفيديو، فذلك يساعدنا كثيرا، وشكرا جزيلا. دارت هذه الأحداث في فصل الخريف من عام 1901 في قرية تدعى ليمونت، وهي قرية قريبة من جسر ساوث ساج في ولاية إلينوي بالولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع بحكم أنها قرية ريفية، فإن الحياة هناك كانت تقليدية وهادئة تماما، حيث كان الزوج يخرج لحرث الأرض والسعي في رزق زوجته وأبنائه، والزوجة كانت ربة منزل أصيلة ترعى بيتها وزوجها وأطفالها. حياة طبيعية تماما لا تشوبها أي شائبة، حتى ظهرت تلك الرسالة التي كانت بداية الجحيم بالنسبة لهم. وقد كانت الرسالة مكتوبة بخط رديء للغاية، بل ولن أبالغ إذا ما قلت لك عزيزي المشاهد بأن الخط نفسه لم يكن طبيعيا. فحسب أقوال الزوجة آنا، فإن الخط كان يبعث الرهبة الشديدة في النفوس وبشكل غريب. أما عن الكلمات المكتوبة فكانت كالآتي: عليكم مغادرة المنزل والمزرعة خلال 10 أيام، وإلا سوف تتحملون العواقب الوخيمة التي سوف تحدث لكم. ارحلوا ولا تعودوا. وبالطبع فإن أول ما دار بخلد وايلمان الزوجة الريفية التقليدية أنها مسحة سخيفة من أحد أبنائه، أو أنها اتفاق سخيف بينهم على إثارة فزع الأم. وهنا صعد إلى غرفهم ثائرا للغاية، وهو يصرخ ويتوعدهم بالعقاب الشديد، وهم حائرين أمامها. ولقد أقسموا أكثر من مرة أنهم لم يقوموا بذلك، ولكن بالطبع لم يصدقهم، وأخذ يسبهم ويتوعدهم بالعقاب الشديد، وفي ذهنه يرسم الصورة المثالية التي ترد له اعتباره كأب وهو يعاقب أبناءها حتى يرتدعوا عن أفعالهم. ولكنه لم يكن يعلم أن هذه ليست نهاية الأمر، بل بداية سلسلة من الأحداث السخيفة والتي انتشرت في جميع أنحاء قريته. وقد أمر الزوج زوجته بحرق هذه الرسالة فورا ونسيان الأمر برمته، ووعدها بأن هذه الفعلة لن تتكرر مرة أخرى. والواقع أنه كان يثق بنفسه كثيرا وهو يعطي ذلك الوعد. وبالنسبة إلى الأم، فتلك الرسالة لم تختفي من ذهنها أبدا،
وهي تثق في أبنائها كثيرا، وتعلم بحاسة الأم أنهم لم يفعلوها. ولقد ظلت تخبر زوجها وايلمان بأنها خائفة للغاية، وهو يطمئن من روعها حتى أخبرها: سننتظر إذن بعد 10 أيام لنرى ما سيحدث، حتى تصدقين بأنها مجرد مزحة سخيفة. وقد مرت 10 أيام ثقيلة للغاية، مليئة بالترقب والخوف والشعور بالخطر. 10 أيام بلا نوم، وهم يتوقعون داخلهم شيئا خطيرا على وشك الحدوث، بالرغم من كبريائهم الظاهري بمحاولة التظاهر بأنها مجرد مزحة سخيفة. حتى مر اليوم ال10، وهنا تنفس السعداء في نهايته، وهو يقول لها: ألم أخبرك بأنها كانت مزحة سخيفة؟ ولكن في اليوم ال11 بدأت الرسائل الرهيبة بالظهور مجددا ومن العدم. نعم عزيزي المشاهد، لقد كانت الرسائل تظهر لهم من العدم تماما وبلا أدنى تفسير، وكانت تحمل المزيد من التهديدات التي تزداد حدة وعنفا في كل مرة تظهر لهم. ولقد تكررت كثيرا، وحاولت العائلة أكثر أن تعرف مصدر هذه الرسائل، ولكن بلا جدوى، حتى إنهم فوجئوا بالرسائل تقع عليهم من سقف البيت وهم جميعا يجلسون معا، وهو ما أثار حيرتهم أكثر وأكثر، فهي حرفيا تأتي من العدم ولا يعرفون لها سبيلا. ومن كثرة الرسائل التي تحمل السب والشتائم والتهديدات المرعبة، تعود آل وايلمان عليها، حتى أصبحت ظاهرة لا تخيفهم بقدر ما يخيفهم نباح الكلب الرهيب قبل ظهور تلك الرسائل مباشرة، وكأنما يلاحظ الكلب شيئا مرعبا للغاية ولا يرونه هم، وهو ما أثار رعبهم إلى أقصى حد. وتدريجيا وبشكل بالغ الغرابة تحولت تلك الرسائل من التهديد والوعيد والسب والشتائم إلى معلومات مستقبلية. فقد كان ذلك الكيان الغامض يخبرهم بأشياء سوف تحدث سواء عندهم أو بالقرية، حتى أنه في مرة من المرات كتب عليها بأن أحد أقاربهم سيزورهم الليلة، وبالفعل أتى إلى زيارتهم، ثم صعق عندما صرخت الزوجة آنا عند رؤيته، والأطفال يصرخون: لقد تحققت نبوءة الرسالة. ومن شدة الصدمة أتى الزوج وايلمان إليه طالبا منه أن يخلع معطفه وقبعته ويتناولان العشاء أولا، ثم أخذه لاحتساء الشاي ويشرح له كل شيء، وقد وضح له حقيقة ما يجري في منزله، وأظهر له تلك الرسالة التي تنبأت بقدومه والرسائل الأخرى، حتى دهل تماما وهو لا يعلم تفسيرا لما يحدث. وعند انتهاء الزيارة وعدهم الرجل بأنه سوف يجد لها تفسيرا ما، وبأنه سيساعدهم على التخلص من ذلك الكيان الغريب. ولكن من الواضح أن ما قاله لم يعجب ذلك الكيان، فعندما ذهبت الزوجة لإحضار قبعته ومعطفه لم تجدهما، وبعد بحث مضن وجدها الزوج في المزرعة وهما ممزقان بعنف مخيف، بل وتخرج منهما رائحة قذرة للغاية. ولم تكن هذه هي النهاية، فقد لاحظت الزوجة بأن الكثير من أغراضهم تختفي وتظهر في أماكن أخرى وهي ممزقة تماما، وبدا من الواضح أن ذلك الكيان أيما كانت صفته فإنه غاضب تماما منهم، وأنه قد انتقل من الود إلى الأفعال الشنيعة. ولقد وصل التخريب إلى أثاث المنزل، حتى مخزن الطعام الذي كان يعد الأمان بالنسبة للعائلة، فقد كانت العائلات وقتها تعتمد على تخزين الطعام والمؤونة لكثرة الأوقات الصعبة، فقد كانت ترى السمنة والزبدة ملطخة بالجدران،
والأتات ملقا على الأرض وممزق، ناهيك عن الأصوات المفزعة. وفي أحد الأيام المعتادة بأعمال الفلاحة بالأرض التي يملكها، كان أولاده يساعدونه في الأرض عندما رأى قطا أسودا بشكل غير طبيعي، ولقد شعر بالتشاؤم الشديد تجاه ذلك القط الأسود من بعيد، فطلب من أبنائه أن يلقوه خارج المزرعة. وما إن ذهب الأولاد إلى ذلك القط حتى عادوا وهم يصرخون من شدة الرعب، وأخبروه بأن مكان العينين عند القط كان فارغا تماما، وتطوف حوله أشياء سوداء كالشياطين، وأنهم لم يجرؤوا على الاقتراب منه بل رشقوه بالحجارة، فأصدر صوتا مخيفا للغاية، صوتا لا يصدر من قط، ثم ذهب مبتعدا. وفي نفس الوقت كان هو يقوم بمحاولة حلب البقرة، ولكنه فوجئ بأن الدلو كان قد اكتلأ من تلقاء نفسه باللبن، ولكنه في حالة تخطر ورائحته كريهة للغاية. ووجد فوق الدلو رسالة أخرى تخبره بأنه سوف يندم ندما شديدا على ما فعله بذلك القط، وبأن الانتقام سيكون عنيفا للغاية. والواقع أن ظهور القط كان مرتبطا بزيادة حدة وتيرة الرسائل المخيفة والأحداث العنيفة والمرعبة. أصوات رهيبة، تناثر الأتات والطعام والمؤونة، حتى أصبح الزوج وايلمان لا يستطيع التحمل أكثر من ذلك، فقرر الذهاب إلى الكنيسة لعلها تجد وسيلة ما لتخليصه من ذلك العذاب الرهيب الذي يعيشه ليل نهار. وقد ذهب وايلمان إلى كنيسة ألفونسوس واستدعى القسيس ويسترب وشرح له كل شيء، حتى ذهب القسيس إلى منزله، وعلى عكس توقعه بأنه لن يجد شيئا، فقد حدثت أمامه كل تلك الظواهر، سواء الرسائل من العدم أو الخراب الذي يحدث للأثاث، حتى أنه رأى بعينيه القطة ذو تجويف العينين الفارغين والأطياف الشيطانية التي تحوم حولها، وتأكد بنفسه من أن ما يواجه العائلة هو كيان شيطاني، وطمأنهم بأنه لن يتخلى عنهم وأنه سيبدأ بالإجراءات على الفور. وكانت الإجراءات هي كتابة تقرير إلى سلطات الكنيسة العليا تطلب الإذن بإجراء مراسم تطهيرية بالكوخ، وشرح واف بكل الظواهر الرهيبة التي تجري في منزل عائلة وايلمان، بل وطالب بسرعة الرد لأن الوضع لا يسمح بالانتظار. وبالفعل حصل على الموافقة سريعا. اصطحب القسيس ويستر معه قسيسا آخر ليبدأوا في عملية التطهير، وكانت تعتمد على قراءة القسيس ويستر من الكتاب المقدس بصوت عال، وهو يمسك الصليب ويشير إلى أنحاء مجهولة بالكوخ، ويقوم القسيس الآخر برش الماء المقدس في جميع أنحاء الكوخ بطريقة مدروسة، حتى انتهت مراسم التطهير، وطمأن الأسرة المذعورة بأن كل شيء أصبح على ما يرام. وقد تنفست الأسرة السعداء وفرحوا كثيرا بكلام القسيس، وعادوا إلى حياتهم الطبيعية في كوخهم ومزرعتهم. ولكن فرحتهم لم تدم طويلا، فقد عادت الرسائل بالظهور، وسخرت من عملية التطهير ومن محاولاتهم الخرقاء، وأخبرهم الكيان المجهول بأنهم إذا لم يتركوا أرضهم وكوخهم بأسرع وقت فسوف يحل عليهم العذاب أضعافا مضاعفة. وقد استمرت الأحداث طويلا، حتى أن الأم حاولت أن تحرق جميع الأقلام والأوراق، ولكن بلا جدوى، فقد كانت الرسائل تستمر بالإتيان من العدم. وكان أكثر ما أثار رعب الأم هو زيادة حدة الرسائل ونبرة التهديد،
بل واختفاء السكاكين والأدوات الحادة وظهورها في غرفة الأطفال، وهو ما أثار رعبها إلى أقصى حد، حتى استسلموا جميعا وقرروا الرحيل. ولقد حاول أن يبحث وايلمان عن مشتر للكوخ والمزرعة، ولكن بلا جدوى، فقد كانت قصصهم منتشرة في جميع أنحاء القرية، حتى وجد أخيرا من رضي بشرائهم بسعر بخس للغاية، وعاشوا في مكان آخر. والغريب أن هذه الأحداث جميعا قد انتهت برحيلهم، ولم تصدر أدنى شكوى من المالك الجديد. فما هو رأيك بحقيقة ما حدث عزيزي المشاهد؟ هل كان ذلك كيان شيطاني بالفعل؟ أم أنها كانت محاولة عبثية محترفة للغاية لإجبارهم على ترك أرضهم وبيعها بأبخس الأسعار؟ أخبرنا برأيك في التعليق. جميع الحقوق محفوظة لقناة إكس فايلز. عزيزي متابع قناة إكس فايلز، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات، ولا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة.